وانا خويا الكريم، انا شوف عندي تحفظ في هاد les gardiens يعني. علاش؟ قول لينا بالدليل. خويا، انا كنت نتمنى بن عبيد يكون في هاد la liste، من احسن les gardiens اللي كاين في المغرب، ما كاينش في l'équipe او ما يكونش يعني في ما عرفتيش المحليين. ما حاولتيش تفهم اخويا سعيد علاش واش ما كاينش غنفهموا؟ بن عبيد؟ واش غنفهموا عاوتاني حنا؟ فتفهمني، خليه يفهمني علاش. ما تنقولوا حنايا غير علاش؟ فهمني اخويا حمد. لا، خلي الاستحقاق. واش خصو يكون بن عبيد؟ بن عبيد خصو يكون في جوج لائحات. Oui. يكون هنا وهنا. بجوج. لا كدوي على الاستحقاق. صباح هنا. لا كدوي على الاستحقاق. معاك. اما لا كدوي علاش ما كاينش، يمكن حيتاش في التربص الاخر كان عيط على الحرار après الشان اللي كان دارو والفورمه الكبيرة اللي كان دوز، وكنظن على ان بن عبيد ما عيطش عليه السكيتاوي لانه كاين في اللائحة الموسعه ديال وليد كخيار ثالث او رابع. حنا ما عرفناش وليد شحال غيدي معاه من goal Coupe d'Afrique، واش غيدي معاه ثلاثة ولا اربعة ولا غيديها ثلاثه. الا غيديها ثلاثه، راه ال poste ديال troisième goal راه كيتنافسوا عليه ثلاثة الحراس اللي هما الحرار وبن عبيد والتاكناوتي peut-être ولا شهاب اللي كان دخل مع الركراكي aussi. ولكن دابا اللي كيدخل troisième هو الحرار، ياك؟ الى انا كركراكي ناوي ندي معايا بن عبيد ال Coupe d'Afrique، على الاقل يكون اخر ولا قبل اخر تربص قبل Coupe d'Afrique خص يكون معايا بن عبيد. ماشي نجي نقول ليه اجي السلام عليكم، راه عام ولا عام وشحال وانا ما عيطت لك، ونجي نقول لك اجي راك انت معايا دابا، ولا ماشي عام، المهم واحد 6 شهور وهادي، نقول لك اجي معايا دابا، alors que ما غيشارك لا في Coupe d'Arabe اللي حتى هي مهمه، ما غيمشي مع وليد. زعما ما عرفتش. كاين علامة استفهام. واش قول بحال هذا يجلس؟ ما يمكنش. فهاد date FIFA لا هنا لا هنا، بحال هاد القول، بحال ما عرفتش، هذا ماشي قول هذا، راه ما زعما ما عرفتش، زعما عندنا الزرع، عندنا قول بحال هذا في المغرب. في logique. راه احسن قول في المغرب. خاص يكون في l'équipe nationale. صراحة الله يهدي. نمشي معاك بعيد انا. احسن قول. نمشي معاك بعيد. هو بن عبيد. نمشي معاك بعيد ونمشي بحال هادشي. اش كيدير المحمدي في l'équipe nationale دابا ديال؟ راه هذا الشيء اللي كنت باغي نقول لك انا خويا. اسمح لي اخويا، واحد الشهر. اسمع لي، راه ماشي هكاك، راه محمدي يقول كبير. Oui. راه باش تكون عارف اخويا نبيل. ما عارفش. لا غير وكان لا كدوي على la forme actuelle، لا كدوي على la forme du moment، راه بن عبيد راه زايد عليه. ايوا هادشي اللي قلت انا كان غلط، انا كنقص من المحمدي. ولكن هذوك اختيارات وقناعات ديال الناخب الوطني ما كتبقاش بالنسبة للحارس الاول والحارس الثاني. ومن شحال هادي ماشي من دابا، من قبل من الركراكي، حتى فاش كان كيحبس المحمدي كان بونو deuxième ما كيتقاش. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.